مرحبا، كيفكن رفقاتي؟ شو أخبار الجميع؟ شو لساتكن نايمين؟ ما حدا صحصح لسه؟ لا، فايقين الشباب. إن شاء الله يوم سعيد عليكم وعلى الحبايب كلهم. مبكرين اليوم. bonjour على الجميع. هلا حمد، كيفك يا حمد؟ هلا بحمد الشنان حبيبي، أحمد وحمد وألان، محمد علي، حسان، كيفكن يا شباب؟ ثاني، هلا حبيبي. هاي فادي مضرماني الحبيب، أبو الفاد الغالي، اشتقنا لك والله يا مضرماني، إلك وحشة كبيرة يا حبيب قلبي. يا ريتك معي هون ببراغ. برد ناقص 2 هون بس. هيها شوف البخار. هاي فادي الحبيب، I miss you. شو الأخبار عند الجميع؟ طبعا بالشام برد بعرف، هلا ما بعرف كيف تحسن الجو ما تحسن، بس أنا من 4 أيام كنت بالشام، كان الجو بارد كتير، يعني أكيد مو مثل هون، بس كمان كان برد وكان نازل ثلج بالمصايف وببلودان وبالزبداني، كان في ثلج هيك وقتها. كان حسين هلا، فلاح حبيبي خلي لي عمرك، حوراء يسعد صباحك يا رب، شمدين شمدين الله ينزع مراءك. جمال الزعبي، هلا جمال كيفك حبيبي؟ سمو، هاي سمو كيفك؟ شو الأخبار؟ محمد عواد، هلا يا أبو حميد، وشني اللي خلقك حبيبي. نوار سليمان، كيفك يا أبو النور؟ يسعد صباحك، إن شاء الله نهارك كله نور سعادة وفرح. نحن هون هي الثلجات ليكون، امبارح كان نازل ثلج، طبعا ما علم كتير، بس هلا ليك هي الثلجات. ها بس الأجواء حلوة، بردات حلوين، بس المكان رائع. أنا براغ من المدن اللي كتير بحبها، مدينة حياتها حلوة كتير، جميلة، الناس فيها لطفة، فيها عدد منيح من السوريين، فيها عدد كبير من السوريين، والسوريين الحبايب اللي دايما بيكونوا معنا هون بأجواء حلوة. هاي ها. يعني هوا نظيف وغير شكل، مثل هالطرقات، مثل هالطرقات. ها هاي كمان مصادفة حلوة، هاي شفنا شباب سوريين هون بالطريق. مرحبا، كيف الأحوال؟ يسعد أيامكم، شو الأخبار؟ هاي نصدف أولاد البلد، نصدف بعض. كيفك؟ شو الأخبار؟ كيف شباب؟ شو عم تدرسوا هون؟ والله الشباب هون عم يدرسوا، نحن بألمانيا. بألمانيا زيارة، زيارة. هاي كلها طلعنا زيارة. هاي ليك، هاي نحن live. هاي شو بتقولوا للشباب اللي عم يشوفونا هلا؟ والله بنقول لهم ما في احلى من سوريا بالعالم. حبيبي خليكم يا رب. ان شاء الله كلنا بنرجع. احلى شباب، هاي المصادفات الحلوة. الله يخليك يا رب. حبيب قلبي، تعالوا ناخذ هيك صورة سوا. ناخذ صورة تذكارية معنا الشبيبة حبايب. أهلا حيدرة، ناصر حبيبي يا ناصر، هلا أحمد، محمد، وين الشباب؟ يلا هاي الياس، كيفك؟ يلا ها قربوا شباب ناخذ صورة كلنا، ناخذ عكس الشمس هيك كمان من هون. يلا ايوه ها. صحيح. شو يكون ورانا من تليفونك؟ ايوه هيك. يلا يلا تفضلوا. هيك تطلع هيك. ايوه وموبايلك كمان. يلا ايوه هيك احلى هيك. ايوه ملهم. ملهم ما بينت، طلع حالك يا اخي. يلا انت اللي عازمون. يلا موفقين وتكونوا بخير. شكرا كثير كثير، فرصة سعيدة. Good luck، موفقين. احلى شباب، هي المصادفات الحلوة اللي بنشوف فيها حبايبنا والسوريين والشباب بيطيروا العقل. اغلبهم عم يدرسوا ويكملوا دراستهم الجامعية ونشوفهم وننبسط بشوفتهم، لانه الواحد بيتروحن باولاد البلد وين ما كان عن جد. خلدون حبيبي خلي لي عمرك، والله انك انت اللي شيخ شباب وما في منك. وشيرين، اهلا بشيرين. يوسف ملحم وحمد شامية ومحمد الجميلي، يسعد لي ايامكم. و سلوى، اهلا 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 بشمدين وبحمد وبصلاح وبالكل. وهي حبيبة القلب، هي الرنوش الغالية. ليكنا متلحفين من البرد. هاي رنوشة. هاي. وهي ابو الرور الحبيب ماسك الثلجات. ورينا هالثلجات، ورينا اياهم. يا سلام، صاروا صخرة على كثر ما انكبسوا. طبعا بدي اتشكركم على هالكلام الحلو وعلى هالكلمات اللي بتطير العقل. درجة الحرارة عنا يا ابو حميد محمد جمال حبيبي، والله درجة الحرارة -2، -2 هلا، لانه شوي الشمس طلعت. الصبحيات اول ما طلعت كانت شي -3 -4، هلا خفت شوي، -1 -2. بالليل بتنزل كتير طبعا، بس برد يعني. شوف شوفة عينك ثلج، بس الجو حلو كتير، هوا نظيف ومبسوطين. لك اهلا بالاردن وبالحبايب كلهم اللي بالاردن. على راسي يا عبد الله حبيبي، عبد الله زيدان، خلي لي عمرك. وين ببراغ؟ يلا ان شاء الله بنلتقى، بنصدف بعضنا يا ابو عبيد حبيب قلبي، خلي لي عمرك. هلا حسان، تحية إلك وسلام إلك ببريطانيا. شكرا يا قيس، بفتخر برأيك وبكلامك الجميل الحلو. الجزء الثالث من ضيعة ضيعة حطوا أيمن رضا، ما بيمشي الحال لأنه أصلا ما في جزء ثالث من ضيعة ضيعة، ونحن ما ممكن نعمل ضيعة ضيعة بدون شخصية أسعد. الله يرحمه نضال سيجري ترك فراغ كبير كتير لا يمكن يعني فعلا انه يتعوض. فاكيد نحن احتراما لذكراه ما بصير نرجع نعمل جزء ثالث. ايه ابو قيس، هلا حبيبي ابو قيس الحلبي، تحية إلك، تحية لكل اهلنا الحلبية والحبايب وبحلب. وكنا مع شلة ظريفة كتير من الشباب الحلبية والأصدقاء من كام يوم، ويعني ما بدي أقول قديش كانت قعدة حلوة وظريفة وتذكرنا فيها ذكرياتنا الجميلة بحلب. سلام لحلب، اي والله يا خالد، أكبر سلام وأحلى سلام لحلب وأهل حلب حبيبي. يلا يلا تعا ايمت ما بدك، انا موجود وجاهز وبانتظارك. قاعد لي لسه يومين ببراغ ومسافر، نكمل بقى بس يصير عندك وقت. يعني عنا على المانيا، جاي على المانيا، جاي. انا هلا بتشيك ببراغ، بس على المانيا مشوار قريب ان شاء الله هلا بعد فترة. ها المناظر الحلوة، الطبيعة بتاخذ عقل. شكرا يا وسام حبيبي، تحية لك ببريطانيا وللجميع. عتاب خلي لي اياك. شو عم تشوفي بطل من هذا الزمان؟ انا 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 بردان. الله ما رح تجي على حلب؟ ان شاء الله بدنا نزله قريبه على حلب مع الشباب، عندنا عزيمه، عاملين لنا عزيمه بحلب، وان شاء الله نازل مع الشبيبه وبدنا نكون بحلب قريبا. هلا علي حبيبي، تحياتي لك. يلا ان شاء الله بنشوفك ببرلين بعد كم يوم. شكرا، شكرا كثير على الكلمات الحلوه. شكرا الان حبيبي، خلي لي اياك ببراغ بتشيك حبيبي. انا الانو. هلا اسماعيل حبيب القلب. عبد الله، عبد الله شحرور حبيبي، خلي لي اياك، شكرا كثير. انتو اليوم بكندا البردات غير شكل. انا عم تخبرني، انا اختي عايشه بكندا، فعم تخبرني انه برد كثير بكندا، يعني هون يمكن عم نصيف قدامكم. في بروسلي، في بروسلي مجمد، frozen بروسلي يا معلم، frozen. اي والله. هلا سام حبيبي، تحية لك ولكل الحبايب باللاذقية وللقرايبين، لميشو والشباب الطيبة كلهم باللاذقية. ايه ميسو، هلا ميسو، ميسو حداد كيفك؟ هاي من جبلة وتحيات لجبلة، تحية من درعا وتحية لدرعا والحبايب كلهم بدرعا واهل حوران وحبايبنا كلهم هنيك. قرابتنا، قرابتنا، يسعد لي رب القرابة حبايبي. هلا هلا حسين مهيرات وعثمان كنفاني واحمد سليمان، ان شاء الله بنطلع على حمص قريبا يا حبيبي. رشا شكرا كثير، رشا الصالح وعايد النجار وماجد خالد حبيبي، برنس رفاعي، برنس رفاعي، هلا يا برنس. بشار حبيبي على بودابست، والله لازم طلع على بودابست يا خالد. السنة اللي قبل الماضية كنت هنيك، كثير حلوة بودابست، انبسطنا كثير، بس كان وقتها شوب، طلعنا بالصيفية وكان شوب. ايه ها هاي الحبايب، اولاد البلد والاهل السوريين. ايه ما راح اصورها، ها ما راح اصورها، قال ما بدها تتصور، بدها تضلها invisible من ورا الموبايل. ايوه كيفك؟ رفيقة لخالتك منى. لك يا اهلا وسهلا، كيفك؟ شو اخبارك؟ هاي عم سلم على بنت البلد هون، عم سلم عليها بس ما بدها تتصور، فقلت لها خلص ما بحب الاضواء، ما بنحب الاضواء، ما بنحب الاضواء، بس هيك عم سلم عليها من ورا الموبايل. كيفك يا اهلا وسهلا، الله يخليكي. فهي شايفين ما في احلى من الصدف الحلوه اللي بنشوف فيها اهل البلد، اولاد البلد بكل محل. وهي هون كمان عرانيس الدرع. فاتحه live على طول هلا. على الانستغرام دائما live امبارح انه welcome to. يخليني اياكي. شكرا يا شباب. شكرا يا شباب، شكرا كثير، شكرا حسن. هلا صلاح مهدي، good luck، نشوفك بخير ان شاء الله. حلوه، ميرسي كثير، تكوني بخير يا رب. تسلم. بنشوفك هون ان شاء الله. هلا break، يعني انا اليوم هون عم بشتغل لانه عندي فراغ بالشغل، يعني عطله اليوم. فهلا بتعرف Christmas time، فاكثر شيء شغل بالسيارة. يلا بوفق، اكيد بنشوفك لكن انا لسه لي مشوار لهون ان شاء الله. هلا انت وين عن جد من هذا امبارح؟ بروح وبجي، هلا قاعد لي يومين ان شاء الله. وين قاعدين هون؟ مسافرين هلا قاعدين هون، بعدين طالعين على المانيا. لا بنشوفكم، بس اذا نازل شيء على الشام؟ نازل بعد شيء كم يوم على الشام. يعني مو دغري direct؟ لا مو دغري direct. بتعرف شو؟ لا لا ما بعرف، هلا انا في لمونة خالتك، okay؟ ايه خلص بوصل لها السلام. حابب ابعث لها شوكولا gift صغير. لا خلص ما في، ماني نازل دغري. مو نازل دغري؟ طيب okay. يلا سلم لي عليها كثير. شكرا، وفرصة سعيدة. خلي لي اياكي. القلعة من الظهر. ايه هلا هلا طالعين. هلا الصبح القلعة حلوة كل الدرجة. خلص شكرا كثير، موفقة يا رب. bye bye. شكرا. هي الرفقة الحلوة بكل محل. ايه هلا عمادو حبيبي ويوسف، بدنا نتشرف ان شاء الله، بنروح على طرابلس اكيد. ها تأخرنا شوي. تفضلوا، هاي الشبيبة هيكون ما في غير بأخرهم. طبعا نوقف نسلم على الاصدقاء واولاد البلد والحبايب والمعارف بكل محل، فالمشوار طبعا ببطئ، بصير كثير ما قلبها معبى. ايه ما هيك ابو الرور؟ عم جمع ثلج مو فاضي، عم يجمع ثلج مو فاضي. ايوه هلا المناظر بتاخذ العقل، اجواء رائعة. مشارككم معي المشوار. عم نشارككم المشوار. هلا نوار سليمان حبيبي، امير حما يسعد لي ايامك، حسين حمدان، هلا يا حمدان، ساكلينا عثمان، ساكلينا عثمان، هلا هلا ساكلينا بابي.